ستة أمشي تستوصل. أنا استلمت خطيب عتاد اللواء صار 500 أمشي. ما شاء الله عالية. أهلا بك يا المتحنلين. اليوم حضرنا توديع جحافل تحرير نينوى، وكان هاي هي طلائع اللواء 71. بدأت بحركتها اليوم باتجاه نينوى، وسبقتها 3 أفواج وصلت إلى مجمع أو منطقة التحشد في مخمور. والحمد لله استعدادات مستمرة، معنويات المقاتلين عالية جدا، وسيستمر هذا الزخم والحركة القطاعات إلى أن تكتمل. ستكون قوات البيشمركة جزء مهم من هذه العمليات، وكذلك كل القوات الأمنية الأخرى والتحالف الدولي كذلك. يوجد تنسيق وتنسيق عالي. وماذا عن دور الحشد؟ هل سوف يكون هناك؟ هذا القرار متروك للسيد القائد العام للقوات المسلحة، هو صاحب القرار، فإذا رأى أن هناك حاجة للحشد ممكن أن يرتئي وممكن أن يقول لا.